مرحبا وكيف الحال؟ الإمساك هي مشكلة صحية كارثية بيعاني منها الأشخاص والمجتمعات اللي بيتعرضوا إلها. تقريبا 12 ل 19% من الأشخاص بيعانوا من مشكلة الإمساك. مشكلة بتخلي السيدات يعانوا منها ضعف ما بيعانوا منه الرجال، وبيعانوا منها 40% من الحوامل، وبتزداد هذه المشكلة مع التقدم بالعمر. مشكلة كلنا بنعرفها، كلنا بننزعج منها، لكن معظمنا بيجهل سببها وكيفية علاجها والوقاية منها. من أهميتها كان من المفروض نتدرس فيها وإحنا أطفال كلياتنا في المدارس. هذه المشكلة اللي بتأذي جهازك الهضمي وتحديدا الأمعاء والقولون، واللي بتتقدم وبتزداد مع الزمن. حلقتنا اليوم رح نحكي عن كل ما يتعلق بالإمساك، نحكي عن الأسباب، الحلول والبدائل. وإنت أكيد بتحضر صحة بلس مع سمارة، وراجعين بعد الفاصل. يعتبر الإمساك من المشاكل الهضمية الشائعة اللي بيعاني منها كل الأعمار، واللي ضروري تعرف تحدد سببها حتى تتمكن من تغيير نمط حياتك الغذائي والصحي، وتتخلص من هذه المشكلة وتصير تدخل على الحمام بشكل طبيعي. عادة ممكن نحكي إنه الشخص بيعاني من الإمساك إذا كان عدد مرات الإخراج الأسبوعي أقل من 3 مرات في الأسبوع، يعني عماله بيخرج مدة أطول من يوم ورا يوم. إذا كانت الفضلات قاسية وجافة والإخراج مؤلم أو غير مريح، بنحكي إنه الشخص عنده إمساك. أو إذا كان دائما عنده نفخة وغازات رغم ذهابه للحمام. لما تغير أنت نمط حياتك الغذائي بأنك تدخل على الحمية الكيتونية أو غيرها من الحميات الغذائية، تغييرك لنمط الغذائي ممكن يسبب هذا التغيير الإمساك. وإذا كان عندك إمساك قبل هذا التغيير، فحياتك حتكون جزء منها عذاب، لأنه حيزداد الإمساك صعوبة. عشان هيك اليوم بدنا نحكي عن كل ما يتعلق بالإمساك والعلاجات وكيفية التعامل معه. فبداية حلقتنا لليوم، أكيد لا تنسى تعمل شير لأكبر عدد ممكن من الناس، فممكن شيرك اليوم يريح شخص فعلا تعبان. أكيد لا تنسى تشترك وتكبس إشارة الجرس وتعمل لايك، وأكيد جيب ورقة وقلم وفنجان القهوة. خلينا نبلش نحكي في كل التفاصيل. حتى نقدر نحل مشكلة الإمساك عندك لازم نعرف السبب اللي صار منه الإمساك. فعلاج الإمساك مش سهل إذا ما عرفت السبب. أول الأسباب اللي ممكن تؤدي للإمساك هي العادات الغذائية الخاطئة باختياراتك لطعامك. فإذا أنت شخص عمالك بتستهلك الخبز رغم أنه عندك مشكلة في امتصاص الجلوتين في الجسم، ومعظم الناس عندهم مشاكل في الهضم بسبب الجلوتين، أو أنك بتجبر جسمك على تحمل اللاكتوز رغم أنه إحنا عارفين أنه 50% من الأشخاص في العالم العربي بيعانوا من مشاكل في اللاكتوز. هذا الجلوتين واللاكتوز مع بعض عمالهم بتلفوا في جدران الأمعاء. ممكن هو السبب الأساسي لوجود الإمساك عندك اليوم، استخدامك لهدول المنتجين. معلومة على الهامش: يعد أنزيم اللاكتيز والمسؤول عن هضم سكر الحليب اللاكتوز وتحويله إلى الأشكال الأساسية والسكريات الأحادية جلوكوز وجلاكتوز، أساسي لعملية هضم الحليب. وعند استهلاك الحليب من الأشخاص اللي بيعانوا من مشكلة اللاكتوز انتوليرنس، عدم قدرة هضم اللاكتوز، بصير عند هدول الأشخاص أكيد نفخة وغازات وانزعاجات في الأمعاء، نتيجة زيادة المبالغة في عملية تخمير هذا السكر من البكتيريا في الأمعاء، بالإضافة إلى احتمالية إصابتهم بالإسهال. وفي حالات مفرطة وحادة بصير في إسهال حاد جدا حامضي وبنتج عنه التهابات في الجلد. عادة بنتجر مشكلة عدم قدرة على هضم اللاكتوز أو لاكتوز انتوليرانس في البلدان اللي عادة ما بتستهلك الحليب بطبيعتها في الماضي، زي سكان جنوب شرق آسيا، أكيد سكان الهند والشرق الأوسط، اللي بيعاني 50% منهم تحديدا من عدم قدرة هضم سكر الحليب. الأشخاص اللي بيعيشوا في أفريقيا والأفارقة عادة بترتفع النسبة ل 80% عندهم هاي المشكلة. الأشخاص سكان أوروبا الأوروبيين والأمريكان من أصل أوروبي بيعانوا فقط 15% منهم من مشكلة اللاكتوز. أما السبب الثاني للإمساك فهو تغيير نوع الأكل ونمط الأكل والعادات الغذائية عندك. فبتغييرك لنوع الأكل بتغير نوع الألياف اللي أنت عم تستهلكها، واللي بتغذي البكتيريا النافعة اللي بتقوم بعملية الهضم.
الأمر اللي بيخلي إنه البكتيريا هاي بتموت، وبصير عندك نقص في البكتيريا اللي بتعمل عملية الهضم، وبصير عندك إمساك. عشان هيك الأشخاص اللي بيعملوا حميات الكيتو عادة بسبب تغيير نوع الألياف بصير عندهم إمساك في بداية الحمية، وبتستمر إذا ما عالجوا المشكلة. أما السبب الثالث والشائع للإمساك هو فقدان التوازن للبكتيريا في القولون. فزيادة البكتيريا الضارة بسبب انخفاض البكتيريا النافعة، واللي بتنتج عن استهلاك بعض الأدوية والعقاقير مثل المضادات الحيوية أو موانع الحمل اللي بتتناول عن طريق الفم، إشي بيخلي البكتيريا النافعة تموت، فبصير المكان متاح لتوفر ونمو البكتيريا الضارة، وبصير عندك وقتها مشكلة في الهضم والإمساك. أما النقطة الرابعة فهي المبالغة في كمية الألياف اللي يتم استهلاكها. فأنت لما تكون بطبيعتك ما بتاكل سلطات ومش متعود تاكل خضار، وبتدخل بالحمية الكيتونية اللي بتطلب من الملتزمين فيها تناول من 7 إلى 10 أكواب يوميا من الخضار، معناته عم تاخذ كمية من الألياف بكتيريا اللي في أمعائك مش متعودة عليها. هذا رح ينتج عنه إنه البكتيريا عندها أكل زيادة عن طاقتها، فما رح تقدر تهضم كل الأكل اللي بيجي، فحينتج عنه إمساك. الحل تقلل كتير كمية الألياف اللي بتاكلها، وتخلي طعامك مسلوق أكثر حتى تسهل على البكتيريا التهامها. النقطة رقم 5 هي عدم تناول الألياف. الألياف أساسية كطعام للبكتيريا عند معظم الناس اللي متعود البكتيريا على هضم الألياف، وبالتالي دخولك في حميات قليلة الألياف أو صفرية الألياف زي الكرنيفور رح ينتج عنها حتما إمساك مزمن، واللي ممكن يمتد مش أيام إلى أسابيع. وهذا الإمساك رح ينتج عنه غالبا إغلاقات في الأمعاء، واللي بتضطر أنك تروح على قسم الطوارئ حتى تتمكن من الإخراج. معلومة على الهامش: تعتبر الألياف عبارة عن نشويات معقدة لا يستطيع جسم الإنسان هضمها أو امتصاصها، فهي بشكل عام موجودة في مملكة النبات بالإضافة لبعض الحيوانات القشرية البحرية. يمكن أن نقسم الألياف إلى نوعين أساسيين: ألياف ذائبة بالماء وألياف ذائبة غير ذائبة بالماء. الألياف الذائبة بالماء هي ألياف لما تختلط المي داخل الأمعاء بتكون مادة هلامية بتسهل من انزلاق الفضلات وانتقالها داخل القولون. بينما الألياف غير الذائبة بالماء بتكون زيادة في الحجم للفضلات، وبتحفز جدار القولون على التسارع في الانقباض، فبتسرع عملية الإخراج. الألياف الذائبة بالماء موجودة في الفواكه، بينما الألياف غير الذائبة بالماء متوفرة بالخضار. أما النقطة السابعة فاستهلاك بعض الأدوية والمكملات اللي بتؤدي لإعاقة عملية الهضم، وبتؤدي بالتالي إلى الإمساك. فتناول مكملات الحديد بشكل عام تعمل إمساك، بعض المسكنات بتؤدي لإمساك، استخدام مضادات الحموضة وخصوصا اللي بتحتوي على الكالسيوم بتسبب إمساك مرتب. أما السبب الثامن فاضطرابات الهرمونات النسائية. فزيادة هرمون البروجسترون اللي بيصير بشكل عادي وطبيعي قبل الدورة الشهرية أو أثناء الحمل، واللي هدفه راحة العضلات المنساء وأهمها الرحم، وبالإضافة لعضلة القولون والأمعاء، بيؤدي بشكل أساسي لظهور الإمساك، واللي بيخلي 40% من السيدات الحوامل عندهم إمساك. بالإضافة إلى عادة حبس الإخراج، فاستمرارك بتأخير دخولك إلى الحمام بينتج عنه عادة الإمساك اللي أنت عملتها بهاي العادة الغذائية. زيادة استهلاك الملينات عادة ما يؤدي إلى مشكلة الإمساك والاعتماد كليا على الملينات، لأنها بشكل عام بالذات المحفزة للانقباض بتتلف جدران الأمعاء. أما النقطة الأخيرة فهي بعض الأمراض اللي بتمر في الإنسان ممكن تؤدي للإمساك، فهبوط الغدة الدرقية ونشاطها أكيد رح يؤدي لبطء حركة الأمعاء وبالتالي الإمساك. أمراض الأمعاء مثل الدايفرتيكولايسيس، متلازمة القولون العصبي، بالإضافة لإغلاقات الأمعاء، وبعيد الشر السرطان. معلومة على الهامش: تنقسم الملينات الصيدلانية والمستخدمة في علاج مشاكل الإمساك إلى 3 أنواع رئيسية. النوع الأول وهو الملينات الأسموزية، واللي بتقوم بعملية سحب السوائل من الجسم إلى القولون بسبب رفع تركيز السوائل داخل القولون، مثل اللاكتولوز اللي بيستخدم في المقاقير الطبية. النوع الثاني وهو الملينات التحفيزية للانقباض،
اللي بكل بساطة بتحفز جدران القولون على الانقباض من خلال إزعاجه، زي نبتة السيناميكي. أما النوع الثالث فهو الملينات اللي بتعتمد على تكوين الحجم، البلك فورمينج لاكساتيفز. هذا النوع من الملينات هو عبارة عن ألياف ذائبة بالماء، لما بتستهلكها بتزيد الكتلة وبتكون مادة هلامية بتسهل من خروج الفضلات، مثل السيليوم والميثيل سيلولوز. وحتى تتمكن من علاج مشكلة الإمساك لازم تكون عارف في البداية إنه من الطبيعي إنك تدخل الحمام مرة واحدة على الأقل، وبيعتمد عدد مرات الدخول وكمية الإخراج على كمية الطعام اللي بتتناوله. لما بنبلش نحل مشكلة الإمساك بنحلها بناء على السبب للمشكلة. فأول هذه العلاجات هي العلاجات بتغيير نمط الحياة المرتبط بتصليح اهتراء ومشكلة جدران الأمعاء المهترئة. في هذا النوع من الحلول أول إشي بنبلش بأنه نوقف الأشياء اللي بتأذي الأمعاء، فبنوقف كل منتجات العجين والطحين والقمح، نوقف الخبز بالإضافة للحليب. الشغلة الثانية بناخذ المواد الأساسية لبناء القولون وجدران الأمعاء، فبناخذ البروتين الجلايسين والموجود في الكولاجين على شكل مكملات أو في مرق العظام، بالإضافة لاستهلاك كميات كبيرة من الفيتامين سي اللي بيساعد في بناء الكولاجين، إضافة إلى ممكن أنك تستخدم الصمغ العربي. معلومة على الهامش: يعتبر مرض السيلياك من الأمراض المناعية واللي بتصيب الأشخاص اللي بيعانوا من حساسية امتصاص بروتين القمح الجلوتين عند استهلاكهم لهذا المنتج. عند إصابة الشخص بالسيلياك فبتتدمر عنده الطبقة الداخلية لجدران الأمعاء، وتحديدا الانتستينال فيلاي، الزغبات المعوية والمسؤولة عن امتصاص كل المغذيات عندك في الجسم. عادة ما بيعاني 1 من كل 100 شخص من مشاكل في امتصاص الجلوتين، واللي بيزيد من فرصة إصابتهم بمرض السيلياك ديزيز. أما البروتوكول الثاني للعلاج اللي بيكون سببه اختلال في اتزان البكتيريا ومجتمعات البكتيريا داخل القولون، فبهدف على زيادة كمية البكتيريا النافعة وتقليل كمية البكتيريا الضارة. عشان تمشي في هذا البروتوكول لازم أول إشي تقطع كل مصادر السكريات والنشويات، خبز، رز، حليب، حتى الفواكه. الشغلة الثانية بدك تاخذ مصادر عالية في البكتيريا النافعة، وذلك من خلال كبسولات البكتيريا النافعة أو من خلال الأطعمة المخمرة زي الزبادي الحامض والمخللات، الحليب الكيفر والكمبوتشا، بالإضافة لتناول المضادات الحيوية الطبيعية القاتلة للبكتيريا الضارة مثل الزعتر، زيت الزعتر والميرمية. أما البروتوكول الثالث فالمتعلق بحجم الألياف اللي عم تدخل ونوعيتها. فأول إشي إذا أنت بتستهلك ألياف كتير من خلال الخضار، عم تستهلك كميات كبيرة من الخضار، بنقلل الخضار إلى النص وحتى ممكن للربع، وبنحاول نحول هذه الخضار إلى خضار مسلوقة حتى نسهل عملية امتصاصها وهضم الألياف اللي من خلال البكتيريا اللي مو ملحقة على كل هذه الألياف. الشغلة الثانية إنك أنت تحول نوع الألياف وتزيد الألياف الذائبة بالماء اللي بتسهل عملية الخروج من خلال استهلاك مصادرها زي بذور الكتان أو السيليوم أو البندق. الشغلة الثالثة استهلاك الخضار الغنية بالألياف الذائبة بالماء زي الأفوكادو، الكرفس، بالإضافة للسبريسل سبراوتس، أضف إلى ذلك الفجل والجزر والبروكولي، وأكيد إيقاف كل أنواع المكسرات ومشتقاتها. أما المجموعة الرابعة للتغلب على الإمساك من خلال تغيير عاداتك الغذائية والصحية المحفزة لدخول الحمام وحركة القولون. في البداية إنك تدخل على الحمام صباحا حتى لو أنت ما عندك رغبة في الدخول الحمام أساسا، بحفز حركة القولون. 2 استخدام مكمل المغنيسيوم، تحديدا المغنيسيوم ستريت اللي بحفز حركة القولون. 3 إنك تشرب شاي وقهوة أو مي صباحا على الريق. الشغلة الرابعة إنك بكل بساطة تستخدم المحاليل الملحية عالية التركيز مثل مرقة العظم أو ماء المخلل. الشغلة الخامسة إنك تجلس بوضعية القرفصاء، الإشي اللي بيسهل من خروج الفضلات بسبب ارتخاء العضلات هناك. الشغلة السادسة إنك بكل بساطة تمارس الرياضة باستمرار، وأهمها الجري أو المشي أو القفز بالحبل. الشغلة السابعة الحقنة الشرجية المائية، برضو محفز لدخول الحمام. وهون وصلنا للبروتوكول الخامس والأخير لعلاج مشكلة الإمساك، اللي هو دعم عملية هضم صحية.
هذا بيكون أول إشي من إيقاف كل علاجات الحموضة وارتداد المريئة اللي هي بتسبب الإمساك وسوء الهضم. الشغلة الثانية استهلاك الليمون، عصير الليمون وخل التفاح قبيل الوجبات باستمرار. الشغلة الثالثة بكل بساطة استهلاك مصادر عالية من البوتاسيوم اللي بتحفز صناعة أحماض معدة أفضل. الشغلة الأخيرة، إذا كنت أنت عندك مشاكل في الكبد أو عملت عملية إزالة المرارة، فأكيد استهلك أملاح المرارة أو صفراء الثور، صفراء المرارة. بالنهاية مشكلة الإمساك هي مشكلة عويصة، سببها الأساسي في غالب الحالات هي مشكلة مرتبطة بالتغذية نمط حياتك الغذائي والصحي. فضروري انك تحاول تحلها عشان ما يجيك المشاكل الصحية المرتبطة باستمرارها، مثل البواسير، إغلاقات الأمعاء والقولون، تقرحات، الدايفرتيكولايسيس، بالإضافة لزيادة فرصة الإصابة بسرطان القولون. الله يحمينا جميعا. بنهاية حلقتنا لليوم، شفت المعلومات اللي بالفيديو مفيدة، أكيد ما تبخل غيرك بالشير في نشر المعلومة، أكيد خير وزكاة اللي عليه نشره. وما تبخل حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس عشارة الجرس وتعملنا لايك، فإحنا بتشجيعك بنستمر. وأكيد بدعوكم تنضموا لعالمنا الرائع بالفيسبوك، عالم سمارة كيتو أند فاستنج بلانت. بتقدروا تتابعوني على الانستغرام والسناب شات. بشوفكم إن شاء الله بالحلقات الجاي. مع السلامة، بأمان الله، باي.